عادة أنا فاش كنجي للجهة كنجي للإنصات وكندير على رمضان، يعني الإنسان كيصوم شوية على الكلام، ولكن كانوا بعض الإخوان اللي قالوا بعض الكلمات تاع الترحيب. أنا كنحس براسي قديم، العام اللي فات كنت معكم. كاين. لا tellement travail حسيت براسي يعني بحال 7 وانا معكم، ولكن رغم ذلك كنبغي نحيي الاخوان اللي كيرحبوا بالمجيء تاعنا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى باش نكونوا يعني مجموعين خير على هذه الجهة اللي هي عزيزه علينا. ما غاديش، تبارك الله عليه، يعني فاش كيدير المداخلة نتاعو ولا المرافعه نتاعو الرئيس يصعب الانسان باش يتكلم من بعد منه. انا غير بغيت نقول لكم بانه هاد النقاط ما كنتكلمش على الشركات اللي تخلقوا واللي تكلمنا عليهم في الاول، وحنا عندنا الحظ لان ماشي حنا اللي غدير لنا التجربة، التجربة دارت في جهات اخرى، يعني c'est rodé. دابا فاش كيجيو عندنا الشركات، انا كان عندي الحظ باش كنت في الجهة الشرقية وخلقت، يعني كانوا صعوبات كبيرة. حنا اليوم ما صعيب غير بدو، اليوم حنايا غنكونوا متابعين مزيان باش نكونوا بعض المرات كنخليو الا كانوا شي اخطاء يداروا في جهات اخرى باش نمشيو حنايا وممكن نصفقوا على خلق هذه الشركات هذو. ما نرجعش للحال. هذه النقاط اللي تكلمنا عليها، الملحقات الثلاثة، بعض الاحيان غادي نزول القبعة تاع والي القبعة تاع عامل فاس، ولكن بكل صراحة فاش كنتكلم على فاس انا مولاي يعقوب كندخلها فاس، بما ان عندها عامل. انا منين جاي؟ ولاد جامعه، ولاد جامعه جبت ولاد ما كناش ما نتكلموش على العالم القروي وما نتكلموش على يعني العدالة المجاليه، ولكن هنا غادي نقول واحد الكلام اللي هو ثقيل. فاش درنا الاحصاءات بالنسبة للتعليم لقينا اخر ما يتدين بالتعليم في المغرب هي مدينة فاس، ماشي مولاي يعقوب، ماشي واسمع، لا لا، مدينة فاس كنا هي اللي كدير. مشينا كنقلبوا على اسباب النزول، علاش؟ لقينا كان واحد الذكاء، وهنايا كان واحد السيد الصباح قال لك واش نديروا المحاسبات الماضي. انا كنشوف خدام، حنا مشينا لقينا المسؤولات نحاكموها، ما c'est rien. اذا لقينا واحد المسالة اللي هي خلل، 30% تاع وليداتنا كيقراو غير les deux tiers تاع ال programme. شنو هو المخلفات نتاع المسالة هذه؟ Mécaniquement كنجرو التعليم لتحت، اذا le résultat du bac il reflète هذا النقص اللي هو ميكانيكي، يعني الوليدات كتقرا غير les deux tiers du programme، ما كيديرش ال log، داكشي كله كيضرب في ال log de، يعني كيضرب في المسالة اللي هي منطق عادي. اذا بغينا نعالجوا اولا هذه المسالة هذه، لانها ما يمكنناش كمسؤولين نخليو وليداتنا يقراو غير les deux tiers du programme. في un mois الحمد لله اليوم نجحنا باش رجعنا المسائل هذا، بدا واحد المجهود لا انساني. مشينا كنشوفوا الخواص عطاونا القصر، مشينا كنشوفوا واحد lycée مسدود مول مات مولاي الله يرحمه السي فناني، عيطنا العائلة نتاعو لولادو اللي هما هذا، وفتحناه ودرنا اتفاقية باش رجعنا التعليم باش نقريو 900 ولد اللي كيجيو منطيين باش كيقراو داك. مشينا كنجيبو des autobus وكرينا وجبنا وساعدنا الناس مشكورين بلا ما تكلم. جاو الخواص هما اللي صوتوا لنا المدارس اللي في وسط المدينة مشدودة وحليناها، باش مشينا جبنا من الحوز داك les modules وكملنا بهم، باش راه يعني باش بلا ما ندخلكم دار واحد المجهود. يعني كنبغي نصفق على الايدين الناس باش صلحنا هاد التعليم. بقى عندنا واحد النواقص هاد التعليم الاولي باش غنبدلوه، باش عندنا هاد الميزانية اللي عطاتها الجهة نخدموها. غندوز للمسالة الثانية ديال القاعة المغطاه. انا عندي قناعة وكنظن ان نتوما عندكم نفس القناعة، راه الرياضة والثقافة رافعتان، الا بقينا كنستعملوهم كمسائل صغيرة ما غنمشيوش بعيد. الا ما استعملناهمش كرافعتان باش ننميو ونعرفوا ونمشيو بعيد بالمنطقة نتاعنا بالجهة نتاعنا، حنا ما كنظن غنكونوا مشيناش للصواب. وهنا غادي نرجع لجهة مكناس فاس. مكناس الحمد لله عندها ثلاثة القاعات، جوج صوبتهم جهة، فاس ما عندها حتى شي قاعة. Aurovieille فيها ديماتيت، فيها كيلعبوا. واش معقول مدينة تاع 1,200,000 نسمه ما فيهاش قهوة وغطات؟ استاذ. صافي anormal. مشينا كنصوبوا واحد القاعة سميتها Arena. Arena، Arena كلمة عالمية مختصره للقاعات الكبرى، قلنا حامية وميت. فاش مشينا كنقلبوا لقينا قاعة تهز اقل من 1200 نسمه. يعني هنا ضربنا نفسنا ومشينا كنخدموا. غنديروا شي حاجه، اما نديروا شي حاجة top ولا ما نديروا والو. راه ماشي الفاس، الفاس مكناس، يعني الناس، ولكن فاش كنقول مكناس فاس ما كنستغنيش على بولمان وعلى يعني باش نكونوا، ولكن كنتكلموا على هاد جوج مدن اللي فيها 50% تاع الساكنة تاع الجهة، اللي هي القاطره تاع الجهة كاملة. اذا مشينا لواحد القاعة وحنا مشرفين باش ننظموا ان شاء الله كاس العالم تاع الفوتسال. كنعرفوا بان عندنا فريق من احسن الفرق العالمية اللي هو الفريق المغربي، وعلاش فاس حتى هي والجهة تاعنا ما تكونش فيها؟ اذا مشينا لواحد القاعة اللي يكون فيها 7000، 6000 حتى 7000 selon واش غنصوبوا واحد les box، واش يكونوا مستشهرين. على كل حال هندسة عالمية. وهنا غادي نجيب لك القصة، لماذا اعطيت هذه القاعة الشركة الجديدة؟ هو الصواب والادب كان محقي المدير تاع الشركة نجيبو يحضر معنا اليوم. علاش؟ لان تكلمنا على فرق الشركة، ولكن هنا كنصفق على يد الجميع لان تدخل تاعكم مشي تقلي وتشتكي، ولكن الاستاذة امينه قصد، لان التدخل تاعك ياخذ ما كانش دقيقة. لا يعني كنوه بها وكان احتراما للوقت ما بغيتش نجيبو معايا. درت معاه اجتماع مع 7 الصباح لانها sur chantier، ومن بعد جا اجتمع معايا هنايا، ودابا راه خرج لانه دار les appels d'offres، حيت la loi marocaine nous permet que les sociétés puissent commencer le travail قبل ما تخلق بطريقة رسمية. هاد الشركة الا شفتو طريق المزار كنغسلو، شكون اللي سوى؟ وعطينا وعود باش تكون انتهت من قبل اخر السنة، واليوم راه فتحات واحترمنا. شكون اللي سوها؟ هاد الشركة. لان فاش كتمشي اليوم عند l'ANEP، فاش كتمشي عند الشركات، بما ان المغرب كله est un chantier ouvert، كتلقى عندهم 50 مشروع، واجي خذ الصف باش يوصلوا لك انت، باش يصوبوا لك المشروع نتاعك. Par contre هاد الشركة اليوم اللي كنتكلموا فيها اكثر من 12 مهندس اللي خدامين ديالنا، حنا اللي كنتحكموا فيها، شركة جهويه ديالكم. اذا كيف يكون السواده على جهة فاس مكناس باش نكونوا المشاريع تاعها؟ اذا فاش عطيناها هذا المشروع هذا عطيناها لها لانه اكثر استعداد، والحمد لله عندها طاقات وحنا كنثقوا فيها وما كنعطيوش خيرنا لغيرنا. وممكن لي نقول لكم عندنا واحد المسجد اللي هو في الموزار، باش كيعرفوا دريس الطومي، فيه شقوق كان غادي يطيح. هاد الصباح تنشوفوا دابا راه كيتهدم. شكون اللي كتهدمو؟ هاد الشركة. الا بغينا نصوبوا les choses ونعينوا باش وزارة الاوقاف دير l'appel d'offres باش وباش وباش وباش. Donc الله يعطيكم الخير. وهنا فاش كنصف على هنا راه الوقت راه واحد العدو كبير، الا ما تعلناش بواحد السرعة فائقة ما غنوصلوش. حنا بغينا نكونوا كاين شي واحد باقي حنا اخر، حنا هما الاولى، حنا هما احسن، حنا غنبغيو نكونوا احسن من الرباط، احسن من الدار البيضاء، احسن من طنجه، احسن من لا كنا نخدموا بسرعة وباتقان. وانا كنوعدكم باذن الله اذا الله سبحانه وتعالى احيانا وعطانا الامور باش المشاريع اللي غنديروا نفتخروا بها جميعا. غدا ان شاء الله غدا نكونوا مجموعين، نكونوا في تاونات، سمعتي؟ ونكونوا عندكم وكاين القاعة فين نجتمعوا. شتي واخا نديروا خيمة ونجتمعوا فيها ما كيهمش فين، يعني الاساس حتى مولاي يعقوب كاين فين نجتمعوا. راه عيش الشقف، راه اذا بقيتي مولاي يعقوب راه ولا جوهره اس راه. وانا كنقول لكم مولاي يعقوب وفاس c'est des sources à moi، يعني مرتبطين ارتباط كثير. تكلمنا على الجانب الاول والجانب تاع القاعة المؤقت وهذا قسم المؤتمرات. هنا الله يعطيكم الخير بغيت شوية تركيز. كان عندنا واحد المشروع سميتو قصر المؤتمرات. بقينا كنقطعوا فيه. قلت له احمد بوكماخ، ماشي كلشي، ولكن ذاك المثال انت ما كتعرفش احمد بوكماخ، كلشي كيعرف فيه والو علو. بقينا كنقطعوا فيه حتى ولات قاعه. بغينا نرجعوا قسم المؤتمرات، درنا قدامه trois salles باش الا كانت une grande conférence يكونوا les salles، الا ما كانوش هاد les salles ما تيكونش palais des congrès. Donc ما درناش شي حاجة كبيره، غير رجعنا les salles باش ولينا. اما هو مثلا ناقصينو بزاف المسائل، لان غيكون واحد الفندق قدامه، وباش الاكل وداكشي يكون في ذاك الفندق، لان sinon خصنا une salle de restauration. حنا مشينا ومشيتو لبعض منكم طنجه، مشينا للمسرح، مسرح وكان واحد قسم المؤتمرات المستوى، حنا ما عندناش قاعة اللي يجتمعون. اللهم هذا هو. اذا là encore صلحنا، غير صلحنا واحد المشروع اللي كان قاعد. هذا الاصلاح دابا نزول القبعة نتاع عام اللي فات وناخذ القبعة الوالي، كان وعدكم بان في كل جهه، في كل الاقاليم، سوف تكون مشاريع ان شاء الله مهيكله، ولكن راه صعيب غير يبدو، وتخصنا واحد الثقه. كيف كيقول السيد الرئيس، فاش نتكلموا هنا حتى واحد ما يجري البطانيه ولا التمنات ولا البولمان، لا، الجهة نتاعنا مدينة فاس ما فيها باس، صبروا علينا راه صغير، مدينة فاس ما فيها باس. شكرا لكم.